مزيك FM الإذاعة الأولى في تونس. تصورهم عبيت وسائل التواصل الاجتماعي. نعمل تليفون مباشرة لهولندا. سنة بالزين، ألف مبروك وأهلا وسهلا، مرحبا بك. يعيشك عسلامة هذي، عسلامة الناس الكل، إن شاء الله نهاركم زين وفرحة وطاقة إيجابية على مزيك FM. مولد مبروك. يعيشك، ألف مبروك. مبروك ما عملت. يعيشك. معناتها بشكل مفاجئ عرفنا أنه سنة تزوجت بشكل مفاجئ وشوية بالمخر خاطر اللي بقى نوصي شوية بالمخر اللي بقى نوصي تسبي تلهينا من الأول. معناها هونيتي في الواج دناش وكل شيء واختصنا شوية، ومن بعديك لو طون دو بارتاجي شوية لي فوتو اي تو. توا معناها القراب يعرفوا بيان سور، مي توا قاعدين يسمعوا في تونس اي تو. العرس وقتاش صار سنة؟ صار officiellement عنده quand même 2 mois. Et puis il y a eu la célébration et tout. معناها عملنا une fête مع العائلة هوني، عائلة ألكسندر وصحابنا اللي هوني. malheureusement avec le Covid et tout on pouvait pas inviter من تونس. Et puis بعد عملنا كيف معناها une deuxième célébration اللي ما نجموش يجيو المرة الأولانية. ما تعرف فما لي ريستريكسيون، يقول لك عندك un nombre limité نتاع عباد ينجموا يجيو un endroit. دونك عملنا 2 سيليبراسيون، واحدة اوفيسيال في سيتي هول كيما نقولوا البلدية، والأخرى اللي عملناها القراب كوا. باهي، ألف مبروك. الحاجة اللي شفناها أنه هبطت تصور بما يوحي بأنه الزواج مضيق جدا، بشكل مضيق. هي تصور سي ان بتي بو ما نعرفش ساسفي، معناها سي اون فوغ توا ولاو يعملوا لي فوتو دو كوبل وكل شيء اون دور معناها من العرس هو بيدو. دونك سيتي كلكو فوتو دو كوبل لينا احنا هذوك تصور شوتينغ. ما هم تصور العرس الرسمية معناتها. لا on pouvait pas faire تصور العرس الرسمية déjà en plein air خاطر توا avec le Covid les mesures نتاع sécurité يصير صعب. donc حتى par exemple City Hall normalement يرفع 50 on pouvait pas inviter plus que 13. donc on était obligé باش اللي ما نجمش يجي الغد يجي quand même à notre endroit. كيما في تونس ما نعرفش توا جيماجين هكاك معناها. تصور العرس باش تهبطهم ولا باش تخليهم الشخصية اللي كنتي؟ والله مازلت ما نعرفش. honnêtement تعرفني معناها je suis pas très فيسبوك وانستغرام ساعة جملة ما عادش نستعمله، مش انا حليته جملة. et si j'ai le temps et pourquoi pas. لا honnêtement بحق لهين معناها كي تبدا حياتك معبية وقتك معبي، السوشيال ميديا تولي حاجة زايدة، تولي معناها جوست موان تاع خدمة، ولا باش تعدي اون انفورماسيون اللي لازم تتعدى باش العباد اللي باغ اكزومبل عندهم الحق بيان سور يعرفوا شنو جديد، شنو حاجه امبورطونت جرات عبدي هبطها وكهو. سنة بالنسبه لالكسندر، انا نتذكر كي شفت التصوير قعدت نتشبه، نعرف وما نعرفوش ذكرت انه عم ناول ولا اللي قبلها جانا الموزايك شفنا انت وياه وقتها، كان هو مستدعي في واحدة من التظاهرات اللي أنتم منظمينها وقتها، رستم فاونديشن، وكان موجود معك. معناتها قدموا لنا العروس. ألكسندر غوستاف فان بريمن هو d'origine hollandaise mais en même temps بوه half Indonesian، معناها بوه عنده des origines من إندونيسيا وأمه هولندية، ويعيطوا له ذا بيس سينجر مغني سلام. عرفتوه في روحانيات، جاي عنده أكثر من عامين لتونس en fait. Et depuis on l'a invité, et je l'ai invité pour des retraites spirituelles. عملنا des événements في تونس، عملنا بعد un événement ensemble en Espagne، عملنا un tournage في Cameroun. donc قعدنا quand même نخدموا بالكدا مع بعضنا. c'est très bien connu depuis 2 ans. et voilà. وقتاش بدأت قصة الحب؟ الحب مش باش نكذب عليك نقول لك كنت فودغ، واول مره ساعه معناها هونيتي با جمله، معناها سيتي با لو كادر، كل واحد عنده حياته وكل شيء. دونك اون اي دوفنو امي. اي بي اونيتمون انا وقتها جيتي سيكر، معناها عندي الغوشيرش نتاعي للميتر سبيريتوال، المعلم الروحي. دونك مشيت لتركيا، مشيت لايران، مشيت لمصر نلوج على معلم روحي ما لقيتش. دونك طلعت اون اسباني et c'était son maître spirituel à lui.
أبدجي qui m'a guidée pendant une année. D'ailleurs, كنت عام في إسبانيا نقرأ عنده كل شيء. تعلمت المديتاسيون، ارتقاء في الوعي، ما نجمش نفسرها autrement. Spiritualité en fait، احنا نقولوا روحانيات، mais c'est plutôt la spiritualité. Voilà. Donc Et c'est grâce à ça qu'on s'est connus بالكدا مش باش نقول coup de foudre والحكاية هذيك. On a pris notre temps جوج. الدنيا حبت ربي حب، الحمد لله يا ربي اللي طلع معناها عبد به بالكدا وطلعنا نتفاهموا. On a les mêmes activités, la même vision, on est ensemble توا. لأنك حكيت على انستغرام، الانستغرام نتاعك مازال مكتوب عليه سناء بالزين رستم. Donc خاطر مشان عملته c'est aussi simple que ça en fait. معناها je peux même pas y accéder. Et puis les pages Facebook pareil معناها فما des pages اللي مانيش انا عملتهم، هشام كيف. et honnêtement معناها جو فا با عليه باش نبدلوا حاجه جرات. انا وهشام كنا مع بعضنا d'ailleurs نحبوا بعضنا برشا مازلنا. on est en très bon terme, c'est mon meilleur ami. اللي يعرف من قبل ويعرف الكوبل بالكدا. هشام كل شيء معناها. هشام خويا وبابا mon meilleur ami. d'ailleurs il a béni la relation. ou le fait qu'on soit séparés, ça n'a rien changé. عندكم قداش منفصلين سنة؟ أنا pratiquement عامين اللي on n'est plus ensemble. أنا ما تعرف أنت إجراءات الطلاق في تونس وكل شيء le temps que ça a pris. donc officiellement أنا عام مطلقين. mais قبل on n'était plus ensemble pendant une année. on travaillait ensemble. نخرجوا مع بعضنا normal. معنا برشا خدمة مع بعضنا في Rustum Foundation. Il m'a encouragé معناها pour faire mes propres retraites. شجعني بالكدا زيادة باش نطلع لإسبانيا ونقرأ ونتعلم ونقدم وكل شيء. علما سنة وأنه قصة الحب اللي ما بيناتك أنت وهشام رستم تقدمت على أساس قصة معناتها حب كبيرة برشا واستثنائية نظرا لفارق السن اللي ما بيناتكم وقديش كنتم متفاهمين وكسرتوا كل الحدود والكليشيات المعروفة وقعدنا ننظروا إلى القصة هذه بشكل مثالي. لكن رغم أنكم متشبعين بالروحانيات يبدو أنه قواعد الزواج عندها سيناريوهات أخرى. قواعد الروح هي باش نقول خاطر عقود أرواح. توا روحي وروح هشام هو ديما يقولها معناها شاك فاي يسألوه يقول لهم توين فليمز. الروح من الروح معناها توأم روحي. كنقول مونانج ملايكة كان يحمي فيا ومازال يحمي فيا ومازلنا ان تري بون تيرم الحمد لله يا ربي. معناها إما ميم انفويي ان كادو دو مارياج اي تو. الأرواح خالقة من بعضها وعندنا اون ميسيون مسيرة وبرشا عمل الحمد لله يا ربي اللي أقوى بياسر من غولاسيون تاع عرس. أنا وهشام حابين نجيبو صغار معرسين عنا 7 سنين. كيما جبناش صغار قلنا ميسالش نحطوا جهدنا ووقتنا وكل شيء في الجمعية في رسوم فاونديشن باش نعاونوا صغيرات. الحمد لله يا ربي هزينا كادوات برشا صغار في برشا بقايع في راس العام في رونتري سكولير في العيد. معناها نورمالمون ما يتحكيش ما نحكيش الروحي راهو ما بتيت بيرسون ما نقول هشام عمل باسكو سي ان تري غران توم. معناها بالحق عاون برشا عباد وعمل برشا حاجات باهية والخدمة هذيك عوضت شوية ما عوضتنيش أنا ان طون كو سا. هو خزر هشام إلي تلمون جينيروز ايتو قال لي سنة مازلت صغيرة وحياتك مازلت قدامك وأنا ما نجمش نجيب صغار وأنت عندك الحق باش تعاود حياتك نفرح لك وكل شيء نكملوا نخدموا مع بعضنا on est en très bon terme mais voilà معناها كل واحد عنده حياته الخاصة. c'est ce qui fait que on s'aime encore, on se respecte énormément. الحمد لله يا ربي معناها مصاب العباد الكل هكا يخلطوا لل صافي معناها مش نحبك خاطر متاعي ولا نحبك خاطر على ذمتي ونعذبك. لا نحب لك الباهي اللي كنتي مصلحتك وكان مصلحتك مش معايا نحرص باش تبدا انت فرحان. سي سا لو فري امور. دونك سيت امور انكونديسيونيل تالمون رار. نعرف راهم مش العباد الكل باش يفهموا. فما عباد كي مون كريتيكي قالوا كيفاش وكيفاش. اكثر كلام وجعك على وسائل التواصل الاجتماعي او قلقك او نرفزك شويه او ما قلقنيش وما وجعنيش وما نرفزنيش. اكثر كلام ضحكك ميم با والله لا. كي نبداو في مسيره السلام عبد يلوج معناها تو سكون في لي روتريت سبيريتويل وكل شيء باش نوصلوا الوعي نتاع سلام وحب غير مشروط.
حب غير مشروط، معناها حتى كي تعمل لي حاجة باش تضرني ما نتقلقش، خاطر نعرف راهو كله من عند ربي. هذايا إيتات نتاع وعي الصوفية خلطولها. ثاني حاجة السلام يبدأ من داخل. كي نبدأ أنا متصالحة مع ذاتي وما عندي حتى مشكلة مع حد ما يهمنيش. علاش؟ خاطر أنا من داخل فرحانة. أما سناء أنا نقرأ شوية في وسائل التواصل الاجتماعي بعد إذنك، يتقال أنه الزواج مثلتوا علينا زواج الحب وكل شيء، لكن هو زواج مصلحة، وأنه سناء كانت حاشتها معناتها بهشام رستم باش تعمل أدوار وتولي ممثلة كونفيرمي وكل شيء، وهشام رستم كان عمري لا وشت باش نشهر خدمت ولا باش نولي ممثلة كونفيرمي ولا حاجة. هذه انت تعرف، عملت 2 مسرحيات، عملت 6 أفلام، لنهار هبطت وحكيت عليهم وقلت أنا وين معناها حتى لي فوا اللي on était invité dans un festival ولا حاجة مانيش كاللي قاعدة نشهر ونعمل في كوم وكل شيء. جي غاردي ما في بريفي، هذيك أهم حاجة. دايوغ لي شاك معناها انت الوحيد اللي بالحق عرفت الكوبل في الميديا، واللي جيت وشفتنا كيفاش عايشين سامبلومون، معناش روايق يا با شيء، مانيش في ستار سيستم جمله، شفتنا معناها كيفاه. اكثر كوبل شو نقول معناها بيس ان لوف. سنا جامي ايتي ان بوت لا باش نولي ممثله. d'ailleurs كان حبيت راني عم ناول في مصر، جيتي انفيتي مع خالد يوسف معناها بور ان تري غران رول اللي في فيلم قاعد يتصور اون بارتي اون اسباني، تاو تسمعوا به. اي جي دي نو، علاش؟ خاطر حياتي بيرسونيل اهم، وخاطر افيك الكسندر اون ا ديسيدي باش دانفستير بلوس دو طون دون لا فامي. دونك هو قال لي لا يفك عليك. دونك اليوم حياتك الجديدة في هولندا بالاساس. En Espagne, بالأساس توا الباساج هذايا في هولندا en fait c'est parce que tout d'abord il y a la famille هوني. donc أسهل معناها pour un passage من دنيا لدنيا أخرى باش يبدا عبد entouré quand même عنده الفامي نتاعو et tout. on avait une maison d'hôte en Espagne, on a commencé des projets الغادي et tout. mais توا pour le moment avec le Covid واللي قاعد يجرى في الدنيا العباد الكل قاعدين يلوجوا على un nouveau mode de vie، على عايشة مبدلة، على حاجات الغطور البازيك، الحاجات سامبل والحاجات لي بلوز امبورطونت اللي منهم الفاميل العائلة اللي فيهم حرية والعبد معناها يبدا ليبر في بقعة اللي يبدا فرحان فيها يتو. هاك شفت بالكوفيد العباد خسروا 6 شهر في ديارهم، لا خدمة تنفع لا فلوس تنفع، في الآخر بالكل العبد ما يقول له كي راحت باله. دونك il doit investir en ça en dehors من les critères de la société. واضح. احنا من كل قلبنا نتمنى لك السعادة ونتمنى لك الصحة والفرحة، وإن شاء الله ربي يهنيكم. ونشكرك برشا سناء بالزين. اللقب متاع راجلك من صعيب وطويل وما نجمش نقولوا. أنا en fait ندلل عليك باش نقول لك هذه depuis le temps qu'on se connaît هي سناء الزين. سناء الزين. سامحني، أي عندك الحق. سناء الزين حياتي بالزين مي ريالمون بون سا ديرونج با. توا وليت سناء فان بريمن. صعيب برشا نفضل الزين. خير من زوجة هشام رستم، خاطر ربي يفضله ويطول عمره ويا ربي معناها يعطيه نجاح على نجاح وكل شيء. sa carrière c'est pour lui, son nom c'est pour lui. أنا réellement ما عندي من نربح منه، ما عندي من نهز من حكاية اسم مش اسمي أنا. من اللي بديت نقول لهم سناء الزين علاش؟ خاطر طريقتي معناها في الروحانيات وفي العمل الجمعياتي وفي السبيريتواليتي حاجة، والكارير نتاع هشام هذيك حاجة خاطتني جملة. واضح. مرة أخرى نقول لك ألف مبروك، يعطيك الصحة سناء الزين. شكرا لك وألف مبروك.